السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الشيف عمران المصري. النهارده إن شاء الله هنعمل الجلاش باللحمة الحاج. طبعا معانا التعصيجة بتاعت الجلاش. حطينا البصل على النار، بصلة مبشورة. استنينا البصلة لما دبلت، بعدين نزلنا عليها باللحمة والجزر. نزلنا عليها فلفل اسود وبلح جوز طيب وملح. بعد ما استوت معانا قطعنا عليها فلفل الوان وفلفل اخضر زي ما انتم شايفين اهو. نبدا معكم بالجلاش. بسم الله الرحمن الرحيم. ندهن الصينيه كويس. طبعا معانا جلاش الجوهره نشتغل بيه. طبعا حضرات هنحط طبقتين وندهن عشان السمنه ما تبقاش كتيره معانا. طبعا زي ما بيقولوا كل شيخ وله طريقه. في ناس بتحط السمنه مع اللبن او الشوربه، لكن احنا بنفضل ندهن عشان يبقى الجلاش مورق معانا. بعد ما خلصنا الطبقه الاولانيه حطينا كل صينيه تاخد لفتين. هنحط الحشو بتاعنا. ننزل عليها بالجبنه الموتزاريلا. طبعا الجبنه ساحت معانا من الحر حضرتك، حر طبعا شديد، درجه الحراره عاليه. خطوات حضرات. كل طبقتين وندهن. هنبدا حضرات نقطعها، بس هنعدل الحروف كده، الحروف كده مع بعضها. نبدا نقطع معانا الجلاش اهو. اصبر عليه بس. قبل السكينة سمنة. سلكة يا باشا، سلكة. يلا بس يابا. تعمل ايه بقى؟ طبعا حضرات هننزل بقى في الفرن تاخد صدمة 5 دقايق، بعدين ننزل عليها بالشوربة ومليان عليها من تحت بس. طبعا يا حضرات بعد ما خدت صدمة معانا ننزل عليها بشوربة وفيها معلقة بيكنج باودر. هنسيبها برضه في الفرن. بعد ما خدت درجة حرارة الفرن واستوى حمرت من تحت، بدأ الجناب تحمر معانا، هتنزل تاخد وش. حضرات
الجلاش اهو في الفرن اهو بدأ يستوي معانا. بنولع الفرن من تحت بعد الجوانب ما تتحمر، بنولع من فوق الشوايه عشان ياخد وش. زي ما انتم شايفين حضرات الجلاش بدأ يستوي معانا اهو. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. زي ما انتم شايفين حضرات خلاص الجلاش استوى معانا، هنطلعه من الفرن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. شايفين هنديه تقطيعه تاني بعد ما يطلع. بسم الله الرحمن الرحيم. دي حضرات قطعه بتاعت بيتزا بس احنا بنستخدمها معانا برضو. اللهم صل على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. شايفين الجبنه عامله ازاي؟ استنى بس نقطع كده. اللهم صل على النبي. لازم بعد ما يطلع ياخد تقطيعه تاني. طبعا حضرتك زي ما انتم شايفين النتيجة النهائية معانا. اللي عنده أي استفسار أو أي حاجة سيبها في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.